السلام عليكم، مرحبا بالتلاميذ تاع اعدادي في حصه اخرى من حصص الرياضيات، هو يتعلق الامر بالجزء الثاني ديال لي فونكسيون لينيير مع لي فونكسيون افين، وغنترتيو في هذه الحصه ان شاء الله لي فونكسيون افين اللي هي الداله بالنسبه لنا العربيه، الداله التالفيه. قبل ما نبدا هذه الحصه دونك غندير واحد التذكير خفيف للداله الفونكسيون لينيير. قلنا اف est une fonction linéaire. هذا يعني بأن f x تساوي ax. ياك قلنا إلا كانت لينيير راه f x تساوي ax، وقلنا بأن التمثيل المبياني ديالها دائما يمر من أصل المعلم. صافي. وقلنا إلا بغينا نلقاو هاد المعامل هاد الكوفيسيون a، قلنا a تساوي f x على x. صافي. إذا نردو البال دائما الدالة الخطية فونكسيون لينيير تكتب لنا على شكل ax. هاد المرة إلا تزادت لنا شي حاجة حداها، مبقاتش ax ولات ax زايد شي عدد، ما تتبقاش لينيير، تتولي افين. دونك لي فونكسيون افين هما لي فونكسيون دونك أي دالة تآلفية تكتب لنا على شكل f x كيساوي ax زائد b. إذا لي فونكسيون لينيير تيكون عندي ax بوحدو، ولكن ملي تتزاد ليا بلس بي تتسمى لي فونكسيون افين، هي الدالة تآلفية، بحيث هاد ا هو الكويفيسيون ديريكتور، و بي لوردوني كما شفنا في معادلة المستقيم لوردوني ا لوريجين. صافي. إذا بالنسبة لي فونكسيون افين هي كل دالة تكتب لنا على شكل ax زائد واحد معامل b، بحيث a تيتسمى هو المعامل الموجه و b هو المرتوب عند الأصل. إذا بالعربية المعامل الموجه ثم المرتوب عند الأصل. غناخدو دي زيكزومبل. مثلا اكزومبل f ل x مثلا تساوي 3x زائد جوج. هذه فونكسيون افين دالة تآلفية. مثلا f ل x تساوي ناقص 3x موان زيرو. مثلا f ل x تساوي جذر 3x زائد 4. هادو كلهم سوسون دي فونكسيون افين. صافي. دونك غنشتغلو على شي وحدة فيهم ونخدموها. مثلا غناخدو دونك سوا f la fonction définie par مثلا غناخدو f ل x تيساوي ناقص 5x زائد 3. مثلا ناقص 5x زائد 3. غنقول لك عاوتاني كالكولي، راك معايا البال. دونك واحد كالكولي f ل 3 f ل ناقص 1 f ل 6 كيما شفنا في لي فونكسيون لينيير. اشنو غندير؟ غنقول لكم قلنا f ل x تيساوي اشنو عطاو لينا؟ عطاونا ناقص 5x زائد 3. اشنو بغيت نحسب؟ بغيت f ل 3، يعني يقدر يقول لك السؤال عاوتاني كالكولي ليماج دو 3، كالكولي ليماج دو موان زيرو، كالكولي ليماج دو صفر، ولا كيلي ليماج دو 3، كيلي ليماج دو موان زيرو، كيلي ليماج دو صفر بار فونكسيون f. اشنو بغينا نحسبو الصورة ديال 3. هذا راه السؤال غير اللي مبغاش يجاوب عليه. إذا فين ما كان إكس غنعوضو ب 3. إذا ناقص 5 في 3 زائد 3 اللي تعطات ليا هي ناقص 15 زائد 3 هي ناقص 12.
إذا ليماج ديال 3 هي موان 12 ولا موان 12 إي ليماج دو 3. أشنو بغينا نكتبو عاوتاني؟ الصورة ديال ناقص واحد اف لناقص واحد تيساوي فين ما كان إكس غتعوضو بناقص واحد. إذا ناقص 5 غتبقى فاش غنضربوها في ناقص واحد عاد زائد 3 ديالي تيساوي ناقص في ناقص هي الزائد إذا هي 5 زائد 3 تيساوي 8 اف لي صفر تيساوي ناقص 5 في صفر زائد 3. ناقص 5 في صفر هي صفر إذا تتساوي 3. نتمنى هادشي يكون واضح. غناخدو مثال ثاني ونخدمو عليه. مثلا غناخد المثال اف لي اكس يساوي ناقص 3 اكس زائد 4. غنقول لك السؤال الأول كالكولي ليماج دو موان 4. ليماج دو موان 4 صافي. ثم السؤال الثاني كالكولي اف لي صفر. السؤال الثالث إذا هذا راه بحال هذا راه نفس السؤال كالكولي l'antécédent de moins 8 مثلا. وردوا معايا البال. إذا بالنسبة للسؤال الأول دونك غنكتب اف لي اكس ديالي اف لي اكس يساوي ناقص 3 اكس زائد 4 ياك. كالكولي ليماج دو موان 4 يعني غنحسبو اف لي موان 4 فين ما كان اكس غنعوضو بموان 4. إذا غتعطينا موان 3 فوا موان 4 بلوس 4. موان في موان هي بلوس 3 فوا 4 صافي 12 بلوس 4 صافي 16. السؤال 2 دونك هذا 2 قلنا عاوتاني اف لي اكس تيساوي ناقص 3 اكس زائد 4. كالكولي اف لي صفر صافي. إذا اف لي زيرو تيساوي ناقص 3 فوا زيرو بلوس 4. العدد فوا صفر هو صفر إذا تبقى لينا 4. السؤال الثالث دونك 3 قال لك كالكولي لانتيسيدون دو موان 8 هي ما هو احسب لح ولا حدث لح موان ناقص 8. إذا شنو كنديرو؟ كنقول لك تنكتب لك باش تلقى اللح غدير اف لي اكس تيساوي 3 اكس زائد 4. قلنا دائما ملي تلقى السؤال فيه لانتيسيدون قلت لك غمض عينيك كتب هادي تساوي هادي تساوي ناقص 8. وقلنا تتولي عندك هذه معادلة اشنو هو المجهول ديالنا هو إكس. إذا غتولي 3 إكس تيساوي ناقص 8 4 إلا مشات للطرف الثاني غتولي ناقص 4 هي شحال؟ هي ناقص 12. 3 إكس تيساوي ناقص 12. إذا 3 غنصيفطها للطرف الثاني غتولي إكس تيساوي ناقص 12. ردوا البال راه عندنا الضرب إلا مشات للطرف الثاني غيولي قسمة إذا غيساوي ناقص 4. وكتب ليه l'antécédent de moins 8 et moins 4. إلا بغيتي تتأكد قلت لك حسب الصورة ديال ناقص 4 خصنا نلقاو فيها ناقص 4 خصنا نلقاو فيها ناقص 8. اش غتعطينا؟ غتعطينا 3 في ناقص 4 زائد 4. شحال هي هذه؟ هي ناقص 12 زيد عليها 4 هي ناقص 8. إذا صحيحة صافي. نتمنى ان هادشي يكون واضح. اذا جوج الاسئله يكونوا واضحين. اذا دائما خصك تجاوب عليها السؤال ديال الصوره والسؤال ديال اللاحق. ندوزو لشي حاجه واحده اخرى.
اللي هي مهمة عندكم دابا في الدالة الخطية، ودائما تتحط لكم في الأسئلة التالية. دونك سي وسطر عليها مزيان، سي اف est une fonction linéaire. fonction affine. إذا كانت f دالة تآلفية، صافي؟ إذا كانت f دالة تآلفية وعندي x واحد ولا a ou b de réel، donc x واحد et x2 de réel، صافي؟ بمعنى أعداد حقيقية، فإن أشنو قلنا التعبير ديال f ل x؟ f ل x قلنا تساوي ax زائد b، صافي؟ اشنو هما جوج؟ اذا الا بغيت نلقاها، هاد الداله راه عرفنا تكتب على هذا الشكل. اذا جوج المجاهيل اللي عندي هما ا و بي. يعني اشنو كيقول لي في السؤال؟ كيقول لي ديتيرميني ليكسبرسيون دو لا فونكسيون اف، اعطيني التعبير ديال الداله اف، وعطيناك بان اف راه داله تآلفيه. اذا تقول لي اف ل اكس تساوي ا اكس زائد بي، اشنو هما جوج المجاهيل اللي عندي؟ هما ا و بي. كيفاش تلقاو ا؟ هاهي غنجي لهنايا اون ديتيرمين ا. اذا اول مجهول ديالي غنلقاو اشنو تيساوي ا، غنجي لهنا ندير ا تيساوي داكشي علاش خدينا جوج عنصرين اكس واحد و اكس جوج. اذا اف ل اكس واحد ناقص اف ل اكس جوج على اكس واحد ناقص اكس جوج. راه هادشي شفناه في معادلة المستقيم. كيفاش تلقاو ديك المعامل ام؟ قلنا دائما تنديرو y بي ناقص y ا على اكس بي ناقص اكس ا. هادشي شفناه في معادلة المستقيم. ونجيو نديرو مثال باش تبان لينا الامور واضحة. وهاد السؤال راه قلت لكم خصكم تطيروا فيه. مثلا f la fonction définie par f ل 1، donc f exemple f est une fonction affine. Avec tel que غناخدو f ل 1 يساوي 3 et f ل 3 يساوي 7. ها هو السؤال اللي كيطرح لك. ها السؤال. إذا تنعطيك هادشي كنقول لك ديتيرميني. ها السؤال اللي تيتعطى لك ديتيرميني ليكسبرسيون دو f. حدد تعبير f. صافي؟ كيفاش غنجاوبو؟ اشنو غنكتب ليه؟ غنقول ليه اون f est une fonction لدينا f دالة تآلفية. إذا كانت دالة تآلفية، إذا كانت كيفاش غتكتب؟ f ل x راه كتساوي ax زائد b. دونك إلا كانت f فونكسيون افين، دونك f ل x تساوي ax زائد b. اشنو قلت لكم؟ قلت لكم جوج المجاهيل اللي عندي هما a و b. قلنا a تكتب ليه a تيساوي داكشي علاش تعطيو لك جوج الصور. دائما باش تلقى a خص يكون يعطيك جوج الصور ضروري. يا اما راه يعطيك جوج الصور ولا يعطيك جوج نقط يمر منهم تنتهي المبياني، ولا نقطة وصورة. صافي؟ دابا غنبداو بجوج الصور. اشنو تتساوي؟ ها هي اف ل اكس واحد ناقص اف ل اكس جوج. بدا باللي بغيتي، خذ هذه هي اكس واحد ولا هذه هي اكس واحد. اذا غناخدو اف ل واحد ناقص اف ل 3. صافي؟ هادشي اللي عندي وسط الاقواس هو اللي يكون لتحت. واحد ناقص 3. صافي؟ تتساوي اف ل اكس واحد شحال تتساوي؟ هي 3 ناقص اف ل 3 هي 7. هنا واحد ناقص 3. 3 ناقص 7 هي ناقص 4. واحد ناقص 3 هي ناقص 2.
إذا على جوج هي جوج. إذا كي غتولي اف لي اكس، إذا لقينا ا غنمشي نعوض دو اف لي اكس. اش غتولي؟ اف لي اكس بلاس ا غتولي جوج. ها هي راه ا لقيناها، هي جوج اكس زائد بي. راه كيما كنا تنديرو في المعادلة المستقيمة، شنو بقى ليا؟ بقى ليا المجهول الثاني بي. كيفاش تنلقاوه؟ هاد المجهول؟ باش نلقاو داك بي غناخدو وحدة من الصور، يا إما الأولى يا إما الثانية. غناخدو يا إما هادي ولا هادي، صافي؟ إذا باش أون ديتيرمين بي، اشنو عندنا؟ قلنا اف لي ان تيساوي 3. بمعنى هادي اف لي اكس هي اف لي ان، صافي؟ دونك اف لي ان اشنو غنحسبها؟ نكتب على قلنا اف لي اكس تيساوي ا اكس 2 اكس زائد بي. هادشي اللي لقيناه 2 اكس زائد بي. غنجي بحال الا بغيت نحسب الصورة ديال واحد هاد الدالة، حيت هي اللي خدينا اف لي واحد اشنو غتولي؟ جوج في واحد زائد بي ديال تساوي حداها بشحال؟ 3. إذا نعاود اشنو درت؟ نعاود دونك تناخدو شي وحدة في هادو، يا إما اف لي واحد تساوي 3 ولا اف لي 3 تساوي 7. بحال تتكتبها، تاخد اف لي اكس اللي لقيتي كنتيجة، ها هي كتبناها. تنجي تنقول بغيت نحسب الصورة ديال واحد، بمعنى فين ما كان اكس غنعوضو بواحد. إذا اف لي واحد غتساوي جوج في واحد زائد بي. وشحال هي اف لي واحد؟ هي 3. غتولي عندك هذه المعادلة، المجهول ديالك هو بي، صافي؟ إذا جوج في واحد هي جوج زائد بي تيساوي 3، صافي؟ إذا بي 3 جوج إلا مشات للطرفين ناقص تتساوي 1. إذا بي تتساوي 1. دو اف لي اكس تيساوي جوج اكس زائد 1. هذا هو الاكسبرسيون ديالو. من بعد تيقول لك سؤال من الموالي حسب لي الصورة، صافي؟ غناخدو مثال ثاني باش تبان لكم الأمور، باش تزيد توضح لكم الرؤية. غناخدو نمسح هنايا. غناخدو f est une fonction affine telle que مثلا f les 2 est égal à 4. f les moins 1 est égal à 2. صافي؟ غيقول لك déterminer l'expression de f. غتقول ليه f est une fonction affine. بمعنى إلا كانت الدالة تالفية يعني عندنا f لي x راه تيساوي ax زائد b، صافي؟ شنو هما جوج المسائل اللي عندي؟ هما a و b، صافي؟ عطيناك جوج الصور هادي غنلقاوها. إذا غنقول اون ديتيرمين a شنو تيساوي؟ هي f لي جوج ناقص f لي ناقص 1، صافي؟ على جوج ناقص